وسط الحكي للما يعرف يحبها، يا ويله من تونس مع متعبها، بشهر العسل معذورة من تبكي هواي، شاهية هاي الماخذة صاحبها. الله بوجهك مخلي الشكر كله، ولما انخلى غيرك ما ادري ايش خله، الهوى صاحب فضل خلى الشعر مرفوع، تطيح بيوتنا ولا طيحت القذله. بباب الجامعه بباب الجامعه بباب الجامعه شاعود بس طلاب ابوي بشيب تمتانيج في الحله.